اهلا بيكم معانا في السؤال ده. سؤال فيه حته او اجزاء حاجات كتيره الحقيقه جميله. 52 years old man has quit his job as a miner. كان بيشتغل في المناجم. وده على طول لما يقول لي ماينر دي مخي دايما يروح على النيوموكونيوزس وانترستيشيال بالمونري فايبروز، بيتعرضوا لها كتير جدا عمال المناجم. الراجل ده quit his job after 2 years يعني of employment because of progressive activity intolerance and dyspnea. يعني progressive activity intolerance مش قادر يستحمل الاكتيفيتي خالص يا عيني، وديسنيا 2 years فقط في المنجم، وبدأ يجي له الأعراض دي الديسنيا ومش قادر يستحمل الشغل. Per examination لقينا finger clubbing and coarse dry crackles on auscultation. دي تمشي مع pulmonary fibrosis typical وجود الكراكلز دي، وان هو انها progressive in nature. Pulmonary function tests show an obvious restrictive intrapulmonary process. يعني ماش obstructive hypoventilation، ما هياش bronchial asthma حاصله. ما هو في ناس بيجي لهم اوكيوبيشنال ازمه، بيروح الشغل المنجم ده مثلا في مواد عنده حساسيه منها ويجي يجي له الازمه، وبتتشخص غالبا بانه في الويك اندز حالته بتتحسن، يبقى تعبان طول الاسبوع من الازماتيك اتاك، ويجي في الويك ده بنقول دي اوكيوبيشنال ازمه. ولكن هنا ما بيقولش اوبستراكتيف هايبوفنتيليشن، مش فرصه اكسبيراتوري فوليوم اللي متغير. ده في عندي هنا ديفيوز البالمونري فايبروز بتبينت ريستريكتيف هايبوفنتيليشن، حاجه حاصله ريستريكتيف، يعني ممكن تبقى فايبروزس انفلتريشن الى اخره، بس مش سي او بي دي، مش برونكيال ازمه، ما هياش حاجه اوبستراكتيف. شيست اكس راي ريفيلز، ده بقى حالات جت بقى بتاكد reticular nodular lesions everywhere، يعني diffuse fibrosis كده without calcification. ودي كلمه مهمه وتفرق قوي، ان diffuse fibrosis reticular nodular pattern في اللنج منغبش كده. والسيتي سكان كمان جه اكد لنا، قال لك ده في جراوند جلاس ابييرنس كمان، وساعات يبان في الاكس راي والسيتي اهو وضحوا. What is the most likely diagnosis؟ شوفوا، هي البروجريسيف نيتشر بتاعها بالطريقه دي، زائد ان هو ما قاليش في الويك اندز بتتحسن، خدوا بالكم من دي، زائد انه ريستريكتيف باترن مش اوبستراكتيف باترن، يبقى دي مش اوكيوبيشنال لانج، مش اوكيوبيشنال ازمه او كده، دي حاجه في اللنج في فايبروزس بيحصل من الكورس كراكلز والشيست اكس راي اللي فيها نودولار ريتيكولار ليجنز وجراوند جلاس ابييرنس، ده في انترستيشيال فايبروزس حصل. السؤال الخطير هنا اللي يسوى $1,000,000 السؤال الهام، هل هو ده ايديوباثيك بالمونري فايبروز حاصل له بالصدفه وهو راح المنجم، ولا هو بسبب المنجم؟ بسبب المنجم في مواد معينه، في مليون حاجه بتعمل بالمونري فايبروزس في المناجم، سيليكوزس واسبيسوس هايلامانات. هل هي حاجه من كده ولا دي ايديوباثيك؟ العجيب في هذا الامر ان هذه الحاله ما كانتش ريليتد للمنجم خالص، دي حاله ايديوباثيك بالمونري فايبروزس. والدليل على كده حاجتين، ان اولا انه هو اشتغل 2 years only في المنجم. الانترستيشال لانج ديزيز اللي بتيجي اللي هي نيوموكونيوزس، لو الاسم عارفينه، اللي بيجي مع المناجم ده على الاقل 5 years exposure عشان يبدا يظهر اعراض. لكن 2 years exposure احنا شخصنا قلنا دي فايبروزس حاصله بالمونري فايبر انترستيشال باترن. لكن 2 years يبقى الراجل ده جاي له حاجه ما ليها دخل بالمنجم ده، مش حاله منجم. لو هي سببها المنجم والمواد اللي فيه والاكسبوجر ليها كان اخذت على الاقل 5 سنين. كون يقول لي 2 years only، دي كلو ان دي ايديوباثيك بالمونري فايبروز. اللي بقى بيزيدني من الحلو جانب زي ما بيقولوا، انه لما يقول لي في فينجر كلابينج. فينجر كلابينج دي معروفه جدا في حالات الايديوباثيك بالمونري فايبروزس، ياما شفنا حالات منها تلاقي العيان مزرق يا عيني من الهايبوفنتيليشن ريسبيراتوري فيلير، وعنده كلابينج في الفينجرز رهيب، بيبقى يعني من الكلابينجز ذات الوزن الثقيل يعني زي ما بيقولوا. فدي تيبيكالي حاله ايديوباثيك، بكرر اهو، بالمونري فايبروزس
ولو نيجي نقول هنا كلمتين idiopathic pulmonary fibrosis usually has occupational exposure less than 5 years، وده 2 years يبقى ماشيه مع الايديوباثيك خالص. لكن لو كان هي بقاله 7 8 سنين يبقى انا افكر في احتمالات النيوموكونيوزس اللي هي ما هياش ايديوباثيك بسبب سيليكا، بسبب اسبستوس، بسبب وات ايفر. فعندي البروجريسيف مانيفستيشنز مينلي بتبقى within the lungs، وزي ما قلنا الايديوباثيك طيب بيبقى فيه فينجر كلابنج مشهور جدا عندهم، وطبعا هايبوكسيميا وكده. diffuse fibrosis without calcification هو الكاردينال فيتشر بتاعه الايديوباثيك بالمونري فايبروزس. في انواع نيوموكونيوز ثانيه كتير منها بيحصل كالسيفيكيشن، لكن الايديوباثيك without calcification يبقى ان مدته 2 years، ان هو ما فيش كالسيفيكيشن في اللنج، في كلابنج كتير. الثلاثه دول قالت لي دي ايديوباثيك كيس، ما هياش سيليكوزس، ما هياش اسبستوزس. طبعا دي شكل نورمال لانج اهي جميله اهي. شوفوا بقى الانترستيشن بالمونري فايبروسس والجراوند جلاس ابييرنس حتى باين في الاكس راي او نودولار ريتيكولار باترن. قارنوا اللانج دي وبايلاترال، يعني حاجه مقصره في الاثنين بيبقى دايما بايلاترال طبعا. قارنوها بالنورمال لانج والكلاريتي والجمال بتاعها، قارنوا يا عيني ايه الحاله دي والفايبروزس اول اوفر اللانج انترستيشيال ريتيكولار باترن ديفيوز في كل الرئتين. عندي السيليكوزس بالمقارنه بتبقى دايما في فايبروز وكالسيفيكيشن، وبتبقى في الاس افتكروها في السماء، يعني في الابر بارت بتاع اللانج مينلي. يعني دي دايما فيتشر بالسيليكوزس، الاس مع في السماء يعني في الابر بارت بتاع اللانج. ودي لما بقارنها هنا هو بالاسبستوزس بتبقى في اماكن اخرى مش واخده بس الابر، مش بلاش بس مينلي، يعني الاسبستوزس تبقى في حته ثانيه، زاد اللي فيها المنظر المشهور البلورال بليك اللي كأن واحد جايب بتاعه بياض كده وروح ناتع بالفرشه على وش اللنج من فوق. فدي اللي مشهور معاه الاسبستوزس الميزوثيليوما بتاع البلورا. الافكشن فيها مشهور يعمل بلورال بليكس زي ما احنا شايفين كده اهوت في اللنج، دي كاركترستيك. يعني لو هنقارنها ده النورمال اكس راي شفناها دي، شفنا الريتيكولار باترن ديفيوز انترستيشن بالمونري فايبروزس، شفنا السيليكوزس وشفنا دي اللي هي البلورال بليكس بتاع الاسبستوز. ولكن هذه الحاله كانت ايديوباثيك بالمونري فايبروزس، ودي نورمال سيتي سكان لانج. انا جايبها مش كده يعني مجرد بدون مناسبه، لا عشان نقارن ده. ركزوا هنا معايا بالجايه دي اهي، حاله انترستيشن ايديوباثيك بالمونري فايبروزس ديفيوز باترن بتاع فايبروزس في اللانج كومبيرد للنورمال سيتي سكان. ده برضو بيساعد في التشخيص. والى اللقاء مع السؤال القادم باذن الله.